بغيتي وجهك يكون كيشعل نهار العيد وكل شي يسولك شنو كديري له، تبعيني. اول حاجة كنحيدوا الشعر الزائد بالفلامينغو، وما نلقاكش كتبان في les commentaires راه هكا كيجعر الزغبه، هادشي ما كاينش. هو كيهنينا من الشعر وكيحيد حتى خلايا الجلد الميتة، فكيحفز البشرة انها تنتج خلايا جديدة. قبل كنرطب وجهي بالزيت ديال اللوز الحلو المعصور على البارد، ضروري يكون حر باش تستافدوا منه، ما كانش حر بلا ما تشريوه. المهم كنديرو لانه كيهدي البشرة وما كيخليهاش تهيج وخلاص. راه الاطباء كينصحوا به حتى الناس اللي البشرة ديالتهم حساسة اولا كيعانيوا من la rosacée اي الوردية، راه كيعالجها البنات، ولكن يكون حر. انا كناخذو من عند سهام الراشدي. المهم غتلقاو الرقم ديالها تحت الا بغيتوه. كندير واحد الماسك كيحيد الطبايع، كيحيد الشوائب، كيحيد الذنوب، كيخرج الوجه بيضة مسلوقة كيشعل. غتلقاو المقادير ديالو لتحت. من بعد كنرطب وجهي بالزيت التين الشوكي، هذا بوتوكس طبيعي، هذا راه هضرت عليه تقريبا اكثر من 6 سنين، 6 سنين دابا ولا كنديرو. شي حاجة واعرة لانه كيحفز انتاج الكولاجين في البشره، غني ب vitamine C، vitamine E، C راكم عارفين كيفتح وكيبيض، ال E كيرطب خلاص. من الخصائص ديالو انه كيحبس الماء في البشره، فكيعطينا داك l'effet بحال البشرة منفوخه، يعني كنوليو منفخين وزويورين، وكيقضي على الهالات السوداء وداك التجاعيد الرقيقة اللي كتكون في محيط العين. وهذا الشيء اللي كاين. عيدكم مبارك وبالصحه والراحه.